السلام عليكم شباب، اهلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم معاكم فيديو جديد. اليوم الفيديو يعني مختلف، اليوم فيديو لعبة يعني اول مرة انزلها بالقناة شباب. وعدونا على القطع، يعني قطعت صاير لي هواي كلش، يعني بعد ظروفي اللي ما خلتني اصور. فيا شباب ما اريد اطول عليكم، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس وخلونا نطب. يا الله، اللعبة تحكمها كالآتي: راح نختار شخصية، عندك تفتح شخصيات حسب لعبك ومهارتك، وهنا الشخصيات اللي راح تركبها، تختار لك شخصية. أنا راح اختار أبو النجا أو أبو النجا، المصريين أبو النجا عندهم. راح ناخذ شخصيته ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هذول يركضون ورانا، يركضون ورانا شباب. ايش راح نسوي احنا؟ نحاول نهرب. معك اشخاص بس للاسف مو اونلاين. ابو النجا ابو النجا ابو النجا، اشرد اشرد. اخ، هذول يقتلوني، ذولي كلهم، ذولي اللي يطلعون ركبيهم، لا يعني طبيعي ذولي اللي عليهم صور. هذا إذا صوت وراي معناه في واحد وراي، معناه هذا هاي الهم معانا خاصة، يعني هذا واحد وراي صانع الأغنية، هذا صانع الأغنية. صانع يلا المهم اللعبة هي مو بدون نت، بس المشكلة فيها الإعلانات. أنا هي يعني من أوقف النت أحسن، أنا ألعبها براحتي، أطفي النت والعبها يعني كل، بس أنا طفيت النت وش اسمه وقاعد ألعبها، ومن أكمل أو أصممها وأشغل النت. يعني بيها هواي إعلانات، أو هي مو بيها إعلانات. أنا جهازي في مشكلة مال الإعلانات، اللي عارف خلي يكتب لي بالتعليقات، يودي لي رابط شي فيديو. تلفوني كله إعلانات متروس، حتى أنا باليوتيوب شايفين اليوتيوب يطلع لي إعلانات قبل فجأة، يعني إعلانات صراحة خايسة. ما أدري شلون أصور لكم الألعاب بالنت، قالوا لي بس وقت، يعني باكر هم راح أنزل لكم ماينكرافت، راح أنزل لكم. يعني أنا أريد يعني ممكن أخليكم تصوروا وياي نور زهراء اللي ساعدنا عليها بأفلام ماينكرافت، ومرات عند خالتي ذولي أحطهم على صفحة. اشرد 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 اشرد، اهرب. السرعة full، بس انت تكون انت تتحكم بالسرعة. هسه هاي انا قاعد امشي بطيء، بس هاي شوف شوف سونيك، سونيك الشرير، ها سونيك، ها شو طلع شرير. رجعنا من هناك. القفزة، وين القفزة شباب؟ شباب اللعبة صراحة حماسية وخرافية جدا شباب. احنا قناتنا وصلت يعني بفضل الله بفضلكم طبينا 568 مشترك، يعني بعد لنا تقريبا 32 مشترك. Including battery on police officer. شباب تشوفون اكثر انتم، يعني معقولة ما تشوفون 32 مشترك بكل بساطة. بس شاركوا قناتي يعني الأصدقاء إذا تحبوني، إذا تريدون احنا برأيكم أنا شو اسمه ليش ما أسوي لي سلسلة مثلا أتكلم عن الأشياء، أسئلتكم وأجاوب عليها أسئلة، بس مو أسئلة شخصية، مثلا ايش قد عمرك، لو هاي ما ادري شنو، يا صف ما ادري شنو، هاي أسئلة شخصية ما أجاوب عليها. يعني إذا تريدون شخصية مثلا أشياء عن الإلكترونيات، مثلا كيف مثلا أشياء إلكترونية نسوي مثلا، يعني ما المهم يا شباب يعني أسئلة مثلا عن الإلكترونيات، مثلا يعني أسئلة إلكترونيات وشي مثلا شو نقول أنا بالإلكترونيات. وبخدمتكم. Speed speed. شوف شباب، مصر فيها مشاهير. تشوفون هسه هذا مثلا يا هو الموجود ذاك Speed، Speed موجود. هاي شخصية كرتونية بيها، هاي Speed، Sonic هذا نعرفه، بس هذا شهير. شباب، مثلا هم هذا Sonic بالافلام الكرتون، يعني يطلعون اغلبيتهم مشاهير. يعني هاي مثلا هاي يمكن مشهورة، ما أعرف إذا أنتم تعرفونها أو لا، ما أدري. يعني إي شباب، يعني اللعبة أسطورية صراحة، حلوة، يعني مميزات بدون نت، وهاي يعني جدا خرافية وسرعة هائلة. يعني كتقييم لهم 9 من 10، لأن يعني تستحق 9 من 10. أنا أول mode بدون نت، وحلوة همين كذلك. هذا اللي وراي هواي Sonic، Sonic نزلت بيه أنا. والمثال كالآتي: اسمع لكم الخدمة يا أقوى مشجع كريستيانو رونالدو، يا متسودن، ما أدري ايش بيه صراحة، خجل. اخ، انحصرت. اخ شباب، اخ شباب، تعالوا خلنا نغير الشخصيات وهاي المابات حسب مستواك كذلك. راح نغير ال map هذا، كنت العب هذا ال map، راح نلعب هالمرة هذا ال map، راح نجربه. راح نغير الشخصية كالآتي: الشخصية راح تكون ويانا، راح نختار هاي الشخصية، ما أدري جديدة تونا حصلتها، بس أنا ما أدري. راح نختار هالمرة هذه، هذا يعني أغلبيتنا نعرفه، كان يعني أيام قديمة وحلوة. Granny يعني معروفة، أبو النجا، واحد مصري يسميه أبو النجا أو أبو النجا عادي. هذا و Speed موجود كذلك، وهذا اللي يرفع حاجب وينزل حاجب، هذا نعرفه كله مصارع. يعني هواي هاي Among Us. يعني خلونا نطب، المهم ما اريد اخفركم، راح نختار هاي الشخصية ونطب هذا العالم. كيف نغير بها؟ هسه راح نطب. طبعا هذا اللي اختارته انا يا شباب. يما، ثبتت بالغلط، ظلت ثابت. يلا يلا، خلونا بعد نلعب. يعني نوعا ما اللعبة حلوة جدا، كلش حلوة يعني صراحة. رحت شوف هاي، لا هاي صعب هذا ال map، لا هذا ال map صعب، ال map ذاك قيمة 9 من 10، إلا هذا يعني صعب كلش، يعني كصعوبة يعني صعب كلش. نهار هم تطيح بالماي همين تموت. يا هاي كان شنو؟ صعب كلش وخايس وخلاص. يعني ال map يعني كانكم والله خرا، كل شي ماكو. ليش ما اقدر اطلع؟ اطلع، انا بطلع، ما اقدر اطلع منه. دليت ال map، مسكت Sonic ولا حرامات. الكلب هذا يعني الأغلبية ما نعرفه، أكرمكم الله. يعني هذا ال map صعب كلش وراد له سيطرة، يعني الواحد مو أي واحد يدبره. طحت ليش؟ صراحة شباب، ال map كرهته، يعني ال map أقيمه 7 من 10، يعني لا أكثر ولا أقل. اذا تريدون جزء ثاني قولولي، اكتبولي بالتعليقات، ولا تنسون ال like وال subscribe او اشتراك. okay، يعني ان شاء الله اظل وياكم. خليني اقول لكم شنو تشوفون. هذا كنا نعرفه. تشوفون هذا شلون معضل. Powers it take. شباب، خليني اقول لكم اخر شباب. شوف شباب، انا بمحرم وصفر ما انزل فيديوهات، يعني قناتي، عندي قناة حسينية مع يعني ليش اثنين مشتركين، وانا عندي بهاي قناتي الاساسية عندي بيها 800، 568 مشترك، وقناة الحسينية بيها اثنين مشتركين. ليش هيك صار شباب؟ عندكم هسه كلكم تروحون عليها. شو اسمه، رابط مخليها، الرابط باسفل الرابط راح اخلي لكم القناة. كلكم تطبون بمحرم وصفر. الصفر راح بمحرم انشر لكم فيديوهات عن المواكب القريبة يمي، وبصفر مختلف. لا، بصفر ايش راح اجيب؟ موكب. عندنا موكب احنا يعني بتشبايش وكبير، ديوانية وخاص للنساء والرجال، ديوانية خاصة للرجال، واكو چادر خاصة للنساء، نت متوفر كل شي. فشنو راح انشركم بصفر؟ يومياتي اول 10 ايام بصفر، هيك كم يوم من صفر انشر لكم، يعني خدمة يعني الزوار، يعني الخدمة اللي يخدمون، يعني ماجورين ان شاء الله على كل واحد يخدم. ويعني انا قلت لكم الخدمة خدموا، يعني اذا ما تقدر تروح مشاية اخدم قدر امكانك، اي شي عندك، عندك ماي اخدم، الماي بيه اجر وثواب، اي شي عندك اخدم بيه، ماي، وزع شاي، اي شي. عندكم موكب كبير بعد احسن، انا براحتك اخدم الزوار. واذا ماكو، انت الرجال اللي تتابعني الكبير، فانت اخدمهم ببيتك، لان زوار تعب. يعني اذا بيوت قريبة عليك مثلا من يمشون زوار، يعني خليهم يباتون يمك وتستضيفهم براحتك. فشباب، نفس ما وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى يعجبكم. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، و bye.